وندعو سماحة الشيخ محمد تقي العثماني رئيس مركز الاقتصاد الإسلامي في باكستان ورئيس جامعة دار العلوم كراتشي في باكستان فليتفضل إلقاء كلمته مشكورا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا أشرف المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الميامين. أما بعد، فصاحب السمو الملكي الأمير سلمان بن سلطان بن عبد العزيز حفظه الله تعالى ورعاه، سعادة الأستاذ عبد الله صالح كامل، أصحاب الفضيلة والمعالي والسعادة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إنه لمن دواعي السرور والفخر أن أكون بين أيديكم في هذه الجلسة المباركة التي يفتتح فيها ندوة البركة في نسختها 45، وإن هذه الندوة ومجموعة البركة قد رأيناها منذ ظهور المصرفية الإسلامية، وكان الشيخ المرحوم المغفور له الشيخ صالح كامل رحمه الله تعالى وجعل الجنة مثواه أنه كان مجدا من رواد المصرفية الإسلامية، وكان في قلبه حرقة لأن تكون المصارف خالية عن الربا الحرام الذي هو حرب ضد الله ورسوله عليه الصلاة والسلام. فإنه منذ أن كنت شابا لا أحمل العصا، منذ ذلك الوقت شرفني الله تعالى بلقائه رحمه الله، وشرفني بأن أكون من المشاركين في هذه الندوة البركة التي قد أثرت أثرا كبيرا في المصرفية الإسلامية. فإن المصرفية الإسلامية لم تكن موضوعا وحيدا فقط، وإنما كانت تشمل موضوعات وجزئيات كثيرة. وبالرغم من أعمال الهيئات الشرعية في المصارف الإسلامية، فإنها كانت تثار قضايا مختلفة لتكون هناك موافقة لأحكام الشريعة الإسلامية، وفي نفس الوقت أن تكون عملية ومفيدة ونافعة للسيرفة الإسلامية. فإن المرحوم رحمه الله تعالى الذي كان من رواد هذه الصناعة، إنه قد بدأ بعقد هذه ندوة البركة، وكنا منذ ذلك اليوم نشاركها ونستفيد من خبرة العلماء وعلمهم وتفقههم وفي أعمالهم التي اقترحوها لصالح المصرفية الإسلامية، فجزاه الله تعالى خيرا وأجزل له أجره. أما الندوة التي نشاركها اليوم فإن موضوعها موضوع مهم، وهو أن المصرفية الإسلامية ليست جامدة، ليست شيئا جامدا، وإنما هي مصرفية
تجمع بين الاحتفاظ بالشريعة والاحتفاظ بصالح البشرية وبصالح الاقتصاد الإسلامي أو الاقتصادي بأجمعه. ولذلك قد اختار الموفقون لعقد هذه الندوة موضوعا أن نرى ما قد حصلنا عليه، نرى إنجازاتنا في الماضي، وفي نفس الوقت ينبغي أن نكون طامحين لمستقبل أحسن. فإن المصرفية الإسلامية التي عهدناها حتى الآن هي في بداية عمرها وفي عمر رضاعتها، ولكن المقاصد الاقتصاد الإسلامي التي ذكرها القرآن الكريم ونبه عليها الرسول صلى الله عليه وسلم هي أوسع من ذلك بكثير. وينبغي أن تكون الصيرفة الإسلامية قد تتقدم لإنجاز هذه المقاصد النبيلة التي ذكرها القرآن الكريم لكي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم. ولذلك نحتاج إلى أن نوسع أنظارنا، ونحتاج إلى أن نوسع أفكارنا للحصول على هذا المقصد العظيم الذي يهدف إليه الاقتصاد الشرعي الإسلامي. ولذلك لا بد لنا من هذه الاجتماعات وهذه الندوات لنبلور فيها هذه الموضوعات ونتقدم إلى الأمام، ولا نقتنع بما فعلناه حتى الآن. نشكر الله سبحانه وتعالى أنه أنجانا من بلوى الربا من وراء هذه المصارف الإسلامية، ولكن عندنا مستقبل أوسع للحصول على مقاصد الشريعة الإسلامية التي جاءت بالقرآن الكريم والتي يسعى إليه شريعتنا المطهرة. وإن هذه المناسبة جديرة بأن تكون في المدينة المنورة التي يعني ظهرت منها أشعة النور الإلهي والوحي الإلهي، لتكون هذه المنطقة هي المنطقة التي تسير منها حركة جديدة للاقتصاد الإسلامي من طريق هذه المصارف الإسلامية جمعاء إن شاء الله. وأشكر شكرا جزيلا لسمو الأمير سلمان بن سلطان عبد العزيز حفظه الله تعالى لرعاية هذا المنتدى ولرعاية هذه الندوة، فشكر الله له وأجزل له أجرا. ونحن نشكر المملكة العربية السعودية للعناية بحركة الصارفة الإسلامية في جميع أعمالها، ونشكر الله تعالى على ذلك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.